এই জলসার প্রধান আকর্ষণ প্রধান অতিথি বক্তব্য নিয়ে আসেন মোহাম্মদ ইয়াসিন পঞ্চম শ্রেণী। মোহাম্মদ ইয়াসিন পঞ্চম শ্রেণী। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. المعذور فضيلة العلم وأهميته. أيها الحاضرون، الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلم من البيان ما لم يعلم، فإن علم شرعي واحكام وأعظم فرائض الإسلام، ومن ثم أمر به وحض عليه تعليما وتعلما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. وقال أيضا طلب العلم فريضة على كل مسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.